تغذية المرأة الحامل. على الأم الحامل مراعاة تغذيتها فترة الحمل لكي تحافظ على صحتها وصحة جنينها. على الأم الاهتمام بنوعية الأطعمة المتناولة لا بالكمية. على الأم تناول كميات كافية من الماء والسوائل. على الأم تناول الفيتامينات يوميا كي ينمو الطفل سليما معافي. تجنبي زيادة وزنك، لأن أي زيادة بالوزن سيصبح من الصعب عليك أن تتخلصي منه بسهولة. لا ينصح بأن يزداد وزنك أثناء فترة الحمل أكثر من 9 إلى 10 كيلوغرام. الحرص على التعرض لأشعة الشمس بالفترة ما بين 8 إلى 10 صباحا. الحرص على المشي باعتدال يوميا 30 دقيقة. تتأثر صحة الجنين بشدة إذا كان طعام الأم خاليا من الفيتامينات والأملاح المعدنية الضرورية، لذلك الاهتمام بتناول قدر كافي من الخضروات والفواكه يوميا. اشربي ما لا يقل عن 8 أكواب من الماء يوميا بين الوجبات. الاهتمام بتناول 1 لتر من الحليب يوميا، ويفضل أن يكون قليل أو نصف دسم وليس خالي من الدسم. الحرص على تناول الأغذية الغنية بالكالسيوم والفسفور والحديد لتجنب الإصابة بالأنيميا وضمان نمو وسلامة العظام والأسنان. إذا عجبكم الفيديو اضغط لايك واشتراك ثم فعل الجرس ليصلك كل ما هو جديد.